أصون النفس عن قول السخيف وأكرمها وذا طبع الشريف، ولا أدنو إلى أمر ذليل بها أسمو إلى عز منيف، لها لأشد عزمي فوق عزم فلا تأفي المعالي للضعيف. وليس القول يخرج دون علم وذا قولي لينضح بالحصيف، ولي في موضع الهزل افتراق وقول الجد أسلم للعريف. أغض الطرف عن جهال قومي إذا جهلوا وذا دأب العفيف، ولي في خلوتي ذكرى لأنثى لها قلبي يحن مع الوجيف. تلاقينا برابية صباحا وكان الوقت في فصل الخريف، توارت عينها خجلا وعيني ميممة إلى القد النحيف. أمن طين تبدى القد صنعا ألا خلقت من التبر النظيف؟ جمال الوجه يسطع مستبدا بدا بدرا مع الحسن الرهيف. على خطواتها يفنى ضجيج هدوء المشي يا مشي الدليف. لئن ذكرت نساء القوم عندي لهن لها جميعا كالوصيف، لها انفرد الفؤاد يهيم وجدا لها قلبي يميل كما الحنيف، لها أذناي تسمع ما تناجي جمال النطق يصدح بالرصيف. تقول الرأي ليس به اعوجاج حكيم رأيها كالفيلسوف، جراحي ليس يشفيها سواها فبلسم حبها أجد الصنوف. على أعتابها وقفت حروفي تنادي وصلها بشجا خفيف. أيا بنت الكرام أردت قربا فهل يرضى الكرام بذا الشريف؟